السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نوريك كيفاش الفلفله المشويه كيفاش ديريها وتخلعيها بالزيت البلديه. نتمنىك تكملي الفيديو خويا اختي، وشكرا لكم بزاف. ويا الله يا اختي نوريكم اللاطه ديال الفلفله كيفاش كتجي. تبعي اختي المكونات، شوفي تبارك الله كتجي معلكه. هانتوما شوفوا كتجي غزاله غزاله. يا بنات الفلفله راكم عارفين حنايا العشق ديالنا وهي الفلفله. صراحة الله هنا في هاد البلايص ديال تازا الفلفله كتكون عندنا كثيرة. منين كتبقى ليا هانتوما دابا راه قريب السوق باش نجيبو وحده اخرى، كتبقى كدير بحال هاد الصفوريه. هانتوما شتي انا عندي كمية كثيرة ديال الفلفله. غنوريكم الطريقة اللي غادي تخلعوا بها الفلفله. كتجي طريقه زوينة وتبعوا المكونات يا لالا، وما فيها لا مكونات لا والو. كناخذ واحد تقريبا عندي هنايا 2 كيلو ديال الفلفله هانتوما، وكناخذ واحد اللاطه البنات وكنبقى ندير داك الفلفله عندي هنايا. من بعد ما استفتها هانتوما في اللاطه ديالي. نتوما الا كانت عندكم كمية كثيرة ديروها في لاطه كبيرة هانتوما. وكناخذ هنايا شوية ديال الزيت اختي، غادي نديرها في الفران حتى طيب. يعني انا نوريكم كيفاش الطريقة القشرة ديالها دغيا كطير. بالنسبة للتوابل اللي غادي نمشيو عندنا هنايا معدنوس البنات، هانتوما شديتو موصول بطبيعة الحال. وعندي واحد الحامضه، عندي هنايا الكمون والملحه فقط البنات. وعندي هنايا الحامض نعم، شنو نقول لكم، الخل هو ديال الحامض. هانتوما غادي ندير منه واحد 3 المعالق. هادشي اللي كاين البنات، خليكم معايا نجبدوا الفلفله راها طابت ونرجع معاكم. صافي البنات من بعد ما شويتها هانتوما القشرة كتهز البنات بوحدها والله العظيم. هانتوما شوفوا، هانتوما كتقشر بدون تعب بدون كتحيدوها. هانتوما انا دابا غير يد وحده ما كيصلح لياش. هانتوما ديروا هاد الطريقة ديال الزيت البنات، فيسع كتفكها فيسع، راه كلها مهزوزة بوحدها. هانتوما كتبقى تعزل بوحدها. شوفوا هانتوما القشرة بوحدها وهي بوحدها. هانتوما نقشر الفلفله ونرجع معاكم. صافي البنات هانتوما ما قشرتها هانتوما دغيا التقشار ديالها ساهل ماهل. شديتها ودرتها على طول البنات. هانتوما نتمنى تكون الشرح مفهوم. صافي كنشد واحد الاناء وكنجمع فيها كلشي. هانتوما بسم الله. هانتوما البنات من بعد ما خويتها في واحد الاناء، هانتوما شوفوا الفلفله كتجي في هاد الصيف غزاله غزاله. شديتها وقطعتها طريفين بحال هكا، ماشي طرف صغار يعني طويلة. بالنسبة البنات عندي هنايا قزبر ومعدنوس، وعندي هنايا 3 دروس ديال الثومه. هانتوما غادي نخويو هاد الفلفله البنات المخلعه كتجي غزاله، كنخلعوها في القريعه وكنحطوها هكا في المائدة ديالنا. عندي هنايا 2 مكونات وهو الملحة والكمون. وبالنسبة لزيت الزيتون البنات راه ضروري خص تكون زيت الزيتون. هانتوما تقريبا كاس البنات ديال الزيت الزيتون. ثم غادي نكمل داك الكاس هادشي والخل ديال الحامض. هانتوما كاع 4 المعالق ديال الخل ديال الحامض. هانتوما البنات هاد الفلفله كيفاش كتجي، تصوروش البنات نتوما عرفتي كي كتجي فنه. راه اللي دقه عندي كيسول عليها وكنعطيها له يديرها. خليكم معايا. وضروري من الحامض. هانتوما واحد نص حامضه مزيان، نحيدو القضيمات ونزيدو. هانتوما ضروري من الحامض. عرفتي كيفاش كتجي البنات، كتجي خطيرة ملي كديروها في الثلاجة عرفتي وتبرد وتحطوها في الطبيصلين. عرفتي مخلق اللي ما كيسولش عليها. بالنسبة البنات عندي الحامض طروفه هنايا، هانتوما كلوه. صافي البنات هادو هما المكونات. خصكم شي حاجة تكون كتسد مزيان وتميكو عليها من يومين كاع وتبداو الماكلة ديالها. هادشي البنات انا غادي نبقى نعطيكم حويجات ديال الصيف كيجيو فني الفلفله اللي كتكون عندها بزاف وما كتجبر اختي ما ديري بها، وهاد الطريقة وريتها لك. خليكم معايا النهاية نوريكم فين نحطها. بالنسبة للبنات، هذه ديال la moutarde. انا هادو دائما كنحتفظ بهم، زوينين بزاف. هانتوما كبارين، نديرو بهم بحال هاد الحويجات. صافي البنات، وكنبقاو نعمرو هنايا الفلفله ديالنا كامله. هانتوما تخافوا لا تخسر لكم لا حتى شي حاجه. ان شاء الله غادي تجربوها وتردوا ليا وتقولوا لي حسنا درنا داك اللعيبات اللي كتورينا. هانتوما هاد الصفة البنات، عرفتي كتجي فنه مع حويجه خفيفه. من الناس اللي كيجيو على غفلة تحطوهم في الطويصلين، اللي بغى يدير الحر يدير. خليكم معايا نسالي ونرجع معكم. وهذا هو الشكل النهائي البنات. هانتوما شوفوا هاد الزيت ملي تنكل لكم هاد الفلفله كاملة وتبقى هاد الزويته. ملي تبقاو ديروا la salade خليوها عندكم في القريعه، تبقاو ديروها فيها. ها نتوما الفلفله ديالي، يا سلام كيفاش كتجي. والله يا البنات درتوها بالزويته بلديه، تبقاو تاكلوها بالزيت ديالها، يعني كمون والملحه فيها والثومه، يا سلام عليها. وصافي، هو هذا الوصفة ديالي. هاد القريعات البنات كيبقاو معقمين يعني في الثلاجه، ما تخافوا عليها لا تخسر لا حتى شي حاجه. هذا هو الشكل النهائي ديال الفلفله. هانتوما غزاله جات. هذه هي الفلفله المخلعه المشويه. نتمنىكم تتقبلوا عليا. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. باي باي، نتلاقاو وصفه اخرى. باي باي.